ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. سورة الملك آيات نمبر 15. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي جعل لكم الأرض هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور